الله يسعدك باريسي. هلا كابتن حبيبي. رايس سحبه. اي تدلل. يلا يلا بسرعة يا ولد. جايك من البصرة. كل الهلا بيك حبيبي. حبيبي. اليوم نريد نلوسها اليوم. رايد ام العشرة 100. من 10 100. ايه. حظ بحظك رايد. لا حج بحظك. يعني 10 سحبات. ايه 10. 2 4 6 8 هاي 10. يلا قول يا الله. يا الله. حلو، اول وحده كاس العالم وبال120. اول وحده طلع فلوسه. جيبه جيبه. طلع فلوسه فوق عن 20,000. هاي حبيبي. عباس جيب لنا الدرج. جيب لنا الدرج. طيب طبلة زين. يمك؟ طيب. يلا نزل هنا كم الساعة. انا جاي على الدراجة. الدراجة. كابتن راد لك حظ، خاصة ام العشرة راد لك حظ. يلا اطلع لك. حجة تطلع. لك شنو؟ وحق القرآن بس قال دراجة. دراجة شحن ام 400,000. جيبه. لك شنو هذا؟ جيبه. حق الفضل مال الكويت. انا مو قلت لك انا. ليش منتظر؟ بني السوق شاف منك بواحته. غني؟ ايه. شنو هذا ماكو هيك سهران. شنو حظك؟ هسه اعطى بالنقلية. تعال يا عمي تعال. بس قال دراجة طب طلع على دراجة. الكابتن انا احس. ترى البرتقالية سويتش هناك اللي جابيه. هاي واحدة حبيبي. من 400. ايه. وعندك هنا هاي البرتقالية هم واحدة. وبعد شنو ذيك شلون؟ تركوازي. هذيك الكلاسيكية. طيب كيف؟ شو تريد؟ كلاسيكي. تعال. اون. كابتن تحضر ترجع. اي حجي. بعدها يقول لي هارون خذني يعني. مطارة اصلية. يعني اعطينا مطارة. لا لا بعد جاي على شيء انا. شنو؟ الله يستر. اريد اختار اي شيء. حذاء 50 ابو 35. حلو. كيف تلبس؟ 40. اي 40. هذا لنا حبيبي تعال اختار. تعال وين يا 1 2 3 4 5 6 7 8 9. حيرة نعم. طنها. تركوازي؟ إيه. يد قياسك؟ 40. 40 عباس. هذا كل ما يفيدنا عندي اي شيء. كرة ام ال 15. جيبه. اي شيء اي شيء. انا الكرة قدامك شو تريد؟ طنا ذيك الزرقاء. يمكن الزرق. عليكم السلام. ايزر باتري. نعرف بس اريد اي شيء. طيب الايزر عباس. تيشيرت مال حديد. يفيدنا القاع. تعال يا حبيبي. طيب كل التيشيرتات حديد. اختار يا شكل تريد واحنا نعطيك. تذني. طنهم. هذا؟ ايه. ايش قد قياسك؟ X large. جسمك ناعم. ها. هذا. والله شوف هذا لابس، ما هذا ليه قالبه شوي بي كبر. شوف خلص تصوير هذا حتى تدز لي اياه كابتن. ان شاء الله. اذا ما صار لك حتى نعطيك. هذا تراك مال تنحيف، هذا الحرارة. يا قياس تريد؟ XL. مو مالك large، جسمه صغيرون. large هم يخل. large يعطي large، مقوى اعصاب اصلي. كملت هسه. بس هاي ان شاء الله على خير، ان شاء الله اختار اي شيء. والله كابتن انت حظك ما ادري شنو. اي شيء. صار شيء X large. ها. ان شاء الله اي شيء ان شاء الله. الحسين عمو شنو؟ بالقران اول مرة اشوف وجه حظ يقول اريد هذا الشيء يطلع لي. لو متحمس هو. اختار اي شيء. انت شو تريد؟ لا تقول لي. رايي. طنا موبايل. زين القران على الموبايل سهلة. هذا الموبايل حبيبي. هذا بيعه تشتري؟ بيعه؟ ما ادري انت طلعت لك دراجة باول سحبه طلعت فلوسك وهاي كذا وبعدك ما مقتنع. عم هذا الموبايل اخذه. هاي هي دزت الفيديو رحمه لوالدي. ان شاء الله. شنو؟ والقران اي شيء يقول اريد يطلع.